مساء الخير عليكم. اليوم نديرو طريقة تحضير شوربة فريك. ناخذ كمية تاع اللحم هكذايا، نزيدو عليها بصلة مسكرفجة، ناخذ تانيك courgette، زرودية وبطاطا، ونديرو فوق النار. هنايا نزيدو عليها الزيت على حساب اللحم تاعك. اذا كان ماشي مشحم ديري قيس 4 مغارف، كان مشحم نقصي. هنايا نزيدو الملح، كمية الملح على حساب شحال راكي درتي ال quantité. نزيدو فلفل اسود، نزيدو شوية قرفه. هنايا شوفي شحال درت القرفه، ديري غير شوية باش ما تجيكش ريحه في الشوربة، ونخلوها تتقلى. انا خلطي كامل هكذايا. هنايا نزيدو حميصه، وهنايا بعد ما هاي تتقلى نزيدو طوماطيش، حبه طوماطيش، ونخلطو. خليها تتقلى مليح حتى ينشف هذا كامل هذا الماء تاعها. هنايا شوفيها كيفاش هاي تقلات مليح. وهنايا بعد ما تشرب كامل هذاك الماء نزيدو الماء. الماء ديري وما تكثريش، الشوربة تتسقى غير بشوية باش تجيك بنينه. نرمو الكرافس هكا خصان، نخلوها طيب. هنايا راني زدت لها الماء، نقعدو نزيدو هكذا هكذا حتى يطيب اللحم. هنايا نحو هذه الخضرة ونعبزوها بواسطة فرشيطة. هذه نهبطها كامل هكذايا، وإلا عندك رحيوه ديريها في رحيوه normal. ديروا هذه كامل. هنايا ندير 2 مغارف تاع طوماطيش، ونزيدو عليهم شوية ماء، وتحركيها هكذايا، تفتحيها في الماء. هنايا طوماطيش على حساب الكمية اللي راح ديريها، انا درت quantité كبيرة وانتيا على حساب القدرة تاعك. هنايا بعد ما درتي الطوماطيش هكذايا خلطي. هنايا انايا قطعت حشيش القزبر ودرت معاه وريقه نعناع. هنايا قطعت الاغصان وحدهم والورق وحدهم، الاغصان نديرهم في المرقه هكذايا نخليها طيب. وهنايا بعد ما طاب اللحم طابت كامل الخضرة وكلش، نزيدو هنايا الماء نمرقو على خضرة واحدة. وهنايا خدينا هكايا فنجان تاع قهوة حليب فريك، فرغوه هنايا. نخلوه يطيب، نخلوها حتى تعقد. وهنايا راهي قريب طيب. وهنايا هاي طابت، شوفي نطفو عليها. نزيدو لها رشه تاع معدنوس، عفوا قزبر. شوفي كيفاش جات. وهنايا بعد ما طابت درناها في الطويصه تاع شوربة. شوفي كيفاش جات مليحة وحميمره الله الله. مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.